السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتي يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله حياك الله حياك الله حياك الله حياك الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما
الله أكبر الله أكبر जिंदाबाद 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 فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد وكما أهلكنا أحسنت يا شيخ بارك الله في صوتك بارك الله في صوتك بسم الله الرحمن إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى
الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم له وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس
فلما أتاها نودي يا موسى نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا فلما أتيها نودي يا موسى أنا ربك فاخلع عليك اخترناك فاستمع لما يوحي استمع لما يوحي
أكاد أخفيها لتجزي كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هويه فتردى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم.